السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، مزيان، هانيين. اليوم مهم جيت نبارطاجي معكم واحد ليدي. المهم الناس اللي كيعرفوا هاد تيخدموا ب لي بيرسوز و لي فيسوز سون فيل، كيتسموا ريشارجابل، تيخدموا بلي باتري بحال هكا. مع الوقت راكم عارفين لي باتري ما تيدوموش بزاف، كاع ماكسيموم 10 سنين 12 عام صافي تيخسروا، ولي بيرسوز تيبقاو تبارك الله تيبقاو مزيانين. الوغ تتحير كتقلب في لي باتري ما كتلقاش في لوكازيون جديد، كتلقى لي موديل جداد، موديل ما تيشبه الموديل. راكم عارفين هاد اللعيبات هادو البواتي ما تيركبوش مع اي موديل، تي الا ركبوا ما تيكونوش هاد السنينات بحال فهمتيني بحال هكا. نبارطاجي معكم واحد الفكره بسيطه، هو انه نبقاو نقلبوا على لي شارجور بحال دابا 12 فولت، سمحوا لي، شارجور 12 فولت، 2 امبير، 3 امبير، 4 امبير، 5 امبير، 6 امبير. شحال ما طلعنا في لومبيراج مزيان. غير هو واحد القضيه بالنسبه لي شارجور، دوك لي شارجور اللي تيكونوا بحال هكا ديال لي روتور وكذا، هذوك ما خدامينش. بالنسبه لهذوك ما خدامينش كاع باتاتا. اما بالنسبه بحال هادو مزيانين، لان علاش؟ كتكون فيهم لا بويسونس، تيكونوا لي كوندونساتور و المهم لي بياس ديالو الالكترونيك تيكون مزيان. انا راه ماشي مختص 100% في الالكتريسيتي وفي الالكترونيك، ولكن داكشي اللي تنعرفو تنبارطاجي معكم وصافي. بالنسبه للفكره هو انه تنجيو لهذا البواطي هذا، تيكون فيه تيكونوا خلاص فيه ديفيس، تنحلوا لي فيس، ها هما ديفيس تنحلوهم، كيكونوا 4. المهم على حسب فاش نحلوا اسيدي هاد ديفيس كنجبدوا هذا، كنحاولوا نجبدوه غير بشويه، تيكون بوسطو هذا الباك ديال لي باتري. وهذا كما كتشوفوا تيكون هذا الباك ديال لي باتري سيدي في وسط منهم، تنحيدوه نسديوه بشويه ونحاولوا نحافظوا على هاد السنينات هادو، هاد السنه وهاد السنه، نحاولوا نحافظوا عليهم. وماشي بالضروره تيكونوا هاد الجوج، واخا تكون شي وحده زايده خصنا نشوفوا شكون اللي كيعطي البلوس وشكون اللي تيعطي الموان لا بيرسوس. فهمتيني؟ لان الا شفنا لداخل، نتوما الا شفنا لداخل راه كاين واحد هنا وواحد هنا، دي بون بلوس وموان. الناس اللي عارفين شويه لي باز ديال الالكترونيك الالكتريسيتي راهم عارفين. الفكره هي انه كما قلت لكم نشوفوا شارجور بحال هذا يكون شويه بويسون. المهم انا نخلي لكم شي في الديسكريبسيون ان شاء الله، وانا غنوريكم الطريقه كيفاش فيت في. المهم حتى طاح في يدي شارجور واحد اخر، راه مازال عندي بيرسوز اخرى، سمحوا لي، مازال عندي بيرسوز اخرى ها هي. المهم فاش يطيح في يدي شارجور واحد اخر نوريكم كيفاش البلان. هذه راه ديجا هي بريباريتها هذيك في، ولكن هذه عندي هي ليسونسياليت، هذه حاجه مزيانه وما ركبوش، حاجه مزيانه واخا. بالنسبه للتركاب كنحاولوا نسوديو بلوس مع البلوس وموا مع الموا ونركبوه مع الشارجور النيت. والشارجور خلاص فاش كتركبوا مع الضوء. علاش انا فضلت انه نحتفظ بهذا البواتي هذا؟ لان في التركاب تيجي ساهل. غنعطيكم باغ اكزومبل، انا غنركبو باش تشوفوا شنو. بسم الله. راه بالنسبه لي شارجور الاخوان، بالنسبه لي شارجور راه كتلقى 3 امبير 4 امبير في 12 فولت. ولكن راه دي فوا فاش كتبغي تبرك باش تخدمها ما كتبقى تحبس. هذا راه السيد صراحه كليان ديالي هو اللي قلب على هذا الشارجور هذا، لقى ديال لي بيسي القدام شي شويه كيخرجوا 5 و 12 فولت، وبالبركه الاولى تيعطي. هانتوما كما كتشوفوا الاخوان يعني لا بويسونس راه كاينه ما شاء الله. وهذا ما كان. ودابا انا المهم عطيتكم فكره بسيطه، فهمتيني؟ اللي بغى يعاود يستافد يحيد عليه هاد لي باتري هادو، لان واخا كتقلب عليهم في السوق ما كتلقاهمش بنفس الكفاءه، ما كتلقاش نفس الكفاءه دغيا تيديشارجاو. وهذه فكره بسيطه انك دير شارجور
فهمتيني 12 فولت و 2 امبير للفوق راه تيكونوا في السوق 15 20 درهم 30 درهم، راه بشحال شريتيه مربوح. وبالنسبه للبواطي انا تنعاود ناكد تحافظوا على البواطي. اول حاجه تعطيها واحد الجماليه، يعني تعطيها واحد الجماليه و ميم طون كتستافد. كتستافد من هاد لوسوكل هذا، تتحط عليه باش كتبقى النيت فيكس مطيحش ولا شي حاجه، و تيبقى سيكوريزي. الا درتي شي تركيبه هنايا هذا راه ركبتوه غير بالزربان النيت. بغينا نشوفوا زعما الريزولطا كيفاش يعطي. صراحه الريزولطا مزيان. ما سمحوا لي سديت ما وريتكمش، راه هي جوج خيوط، هنا جوج خيوط تيتبرونشاو البلوس والموان. المهم بلوس وموان تيتبرونشاو، يطلع واحد هنايا وواحد هنايا. وهذا ما كان الاخوان قبلوا علينا وصافي. المهم فيديو واحد اخر راه دابا نوريكم ان شاء الله كيفاش. المهم كاين شي اشكال حطوه لي في كومونتير، ما فهمتوش شي حاجه حطوها لي في كومونتير. الشيما دابا نحط لكم الشيما ان شاء الله، لكم الشيما ديال الصراحه الشيما راه باين بلوس الموا راهم باينين. يكون هذا سورتو هذا الشارجور مزيان. راه عندي واحد ديجا، عندي 6 امبير كنا تستينا له هذا. عندك اسيدي هنايا ميزو بوان 12 فولت 5 امبير. بالنسبه ل 12 فولت 5 امبير ما خدمناش مزيان، تستيتو خلاص من هنا على برا، ما عطاناش مزيان. واخا لومبيراج طالع بالنسبه لهذا، ولكن ما خدمنيش مزيان صراحه. خصك تجرب اوبليجي، غير هو 2 امبير الفوق خدامه مزيان ان شاء الله، وما يكون الخير. وشكرا على حسن المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. I got you and your vibes in my mind, I can't get them out, no matter how hard I try. I need you and your heart next to mine, yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions, your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction.